ملائكته يصلون على النبي الصلاة والسلام. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا واشف أمراضنا وارحم أمواتنا وتقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وحدوه. من صام هذا الشهر محتسبا له عند الإله وقامه إيمانا. من صام هذا الشهر محتسبا له عند الإله وقامه إيمانا غفر الإله له الذنوب جميعها سبحان ربي راحما رحمانا. هذا ويفرح كل من قد صامه في هذه الدنيا ويوم لقانا. أعددت للصوام عندي جنة الروح فيها خالط الريحانا. الصوم لي وأنا الذي أجزي به سبحان ربي واهبا منانا. أعددت للصوام عندي جنة الروح فيها خالقانا وخصصتهم فيها بباب واحد من أجلهم سميته الريان. سيدي يا رسول الله محمد من سما في الخلق مرتبة
قد جاء بالدين إن مشى في الرمل لم تظهر له قدم وإن على الصخر صار الصخر كالطين وفي الصحيحين أن الجزع حن له والضب خاطبه من غير تلقين والظبي والذئب جاء يشهدان له بأنه لا شيء أفضل من طه وياسين. أصلي جميعا على سيدنا رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. روضة الهادي نبينا تسعد القلب الحزينا روضة الهادي نبينا تسعد القلب الحزينا. أبشروا يا زائرين بالشفاعة من محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. خير خلق الله طه مثل شمس في ضحاها خير خلق الله طه مثل شمس في ضحاها. هذه الدنيا نراها هذه الدنيا نراها في ضياء من محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. النبي صلوا عليه اللهم صل وسلم وبارك